الفيسبوك نتاعو كلمات اللي تستهدف الألعاب المتوسطية مباشرة. وإذا كان إشاعات مثل هذه، إشاعات بدون شك خارجة من عبد هذا أو نفس العباد مثله، لما يشرفوش المواطنة الجزائرية. إذا سيد حسن دواجي إلى نهاية الألعاب سيكون جنبي، وبعد الألعاب لما نكونوا نجهزوا الحوصلة اللي رانا مسؤولين، نكونوا مسؤولين عليها.